طبقوا طبقوا قو طبقوا طبقوا قو طبقوا طبقوا قو طبقوا طبقوا قو طبقوا. اش كدير؟ كنرسم، كنشطح. اش كندير؟ طبقوا طبقوا قو طبقوا طبقوا قو طبقوا. تريح اصاحبي، راه غيشوفك الوليد في التلفازه كترسم كتشطح ويشدني يسلخني. وراه هادشي اللي كنستافد منك، ندير الزبله وقول لهم والله ما انا هكوان. اخيب حاجة يكون عندك شي توأم ديالك بحال هذا كيدير الزبله ويخسر لك الصورة ديال وجهك. الصورة ديال وجهك شاب وعينك زرقين وساق ليا الكابريولي ومعنق ليا الكاوريه من هنا وشعرك كيضرب فيه البرد وكيفرفر، وجهك غادي الزبق او الطبق او قو الطبق او الطبق او قو الطبق او الطبق او. راه كيعرفوني الناس، غيشوفوك كتشطح يسحبوني انا. بغيتيني نحبس؟ تمشي غدا تقرب بلاصتي عند سيد التربية الاسلامية. كحال جا عاوتاني مع مول التربية الاسلامية، بغيت دير ليا بحال ديك النهار عند مول الفرونسي، كحال جا مع العشية وصفتيني عندهم مع الصباح الفلاقه. ورا ضروري خاص شي واحد فينا يضحي، ورا ضروري خاصني انا نضحي. وعباد الله هاد السيد هذا ومن الصغر وهو معدي عليا، وحتى من الرضاعة كان كيرضع جوج مرات وكيخليني بالجوع. وراك كنرضع جوج مرات باش نلقى الجهد وندفعك بالكونه ونعسك. دفعني بالكونه وتنعسني باش تيجيو الدريات يبقاو يلعبوا بك ويبوسوك. ومسطي راه انت كانوا كيبوسوك. حلف بالله. شكون؟ بوشعيب مول الشلاغم. اليوم غادي نفتح السر ديال 20 عام. الوليد راكم ختمتوني جوج مرات، راه هو خاصكم تختنوه. يا شي ها انت كتقلب على الثالثة كتستهزأ بيا دابا. وراه قلت لك قبيلة ضروري خاص شي واحد فينا يضحي. واش انا نبقى ديما نضحي؟ راه انا اللي كنضحي. باش كتضحي؟ بيك اصاحبي. طبقوا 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 طبقوا. عنده الصح في القضية، دايما واحد فينا كيضحي. la carte ديالو كنخرج بها كاينه، permis ديالو كنسوق به، تقدر تكون ستون ديالو كنتستونا به، السوسن ديالو مالها وراه عزيزه عليا بحال اختي، شي انا وياك وهي بحال الخوت. واش هي كتاكل دردك وتاكل اللي بغات؟ واش شغلك وما كيدخل ما بين الطفار واللحم؟ الوسخ. وراه انا الطفر وهي اللحم، وانا طبق او طبق او او طبق او طبق او او طبق او. مزيان ملي لعبت انا وياك هاد السكيت. علاش؟ باش نعرفك على حقيقتك. حقيقتي باينة، شاب وعيني زرقين وشعري كيضرب فيه البرد وكيفرفر بحال الاشهار ديال الشامبوان. طبق او طبق او. شوف خويا بلاش بلاش، غنفرتك انا وياك هاد الشركة اللي بيناتنا. واش ما كتفهمش؟ راه ما نقدرش. علاش؟ وسوسن عزيزه عليا. طبقوا طبقوا او طبقوا طبقوا او طبقوا طبقوا. كتشطح من الفوق وكنشطح من التحت، مالي كنبان لك طويل وكبير وكتبان ليا قصير وصغير، قصير وصغير. وسوسن عزيزه عليا. طبقوا طبقوا او طبقوا طبقوا او. لا الشرع عطانا 8 وانا ايضا. طبقوا طبقوا او طبقوا طبقوا او الحياة السعيدة. طبقوا طبقوا طبقوا. شكرا. والسرسر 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 غزالي على السكن الاقتصادي. appartement ب 25 مليون بحال شاري مانطا ديال الدراري الصغار. تبغي تغطي الراس يتعراو لك الرجلين، ولا باغي تدخلها ما كاين الصابون خاصك تخرج المراة. دخلتي المراة تخرج الدراري، دخلتي الدراري تخرج حتى طارو الزبل. المهم نهار كيبغيو يتجمعوا كاملين كيخرجوا للزنقه. وفي العيد الكبير الحولي راه ما كاينش فين ديرو، خصك تفرج ليه مع الدراري. والحيوطه والضاله دايرينهم بلازما كيسمعوا. لا كنت كتصلي وقلتي سمع الله لمن حمده، ال immeuble كامل كينوض معاك ربنا ولك الحمد. وقال لك بناء مضاد للزلازل. يا راجل نتوما كل عام كتخرجوا لنا شابان في شكل لقيتو تا مضاد للقشره عاد مضاد للزلازل. انا كل لقيت فيكم الخير كاع ما نقري كاع. و appartement ب 25 مليون وما فيهاش حتى 16% ديال المقادير. زلافه ديال الرملة، 50 غرام ديال السيمه، جوج قطبان الحديد، صباغه التزيين، وها ال appartement واجدة. دخلنا عليكم بالله، واش هادي بارطمه ولا اكله خفيفة؟ مضاد للزلازل. مي نتوما جيو طلعوا على براكتنا حنا. النضال يضرب بركان، يضرب زلزال، ضرب تسونامي وهي دايرة فكها. هي اصلا مقصدره مصيبة من القصدير، اش كتوقع منا؟ وان راه واخا مقصدره ربط الناس. عمركم سمعتوا شي براكه الا للسقوط؟ عمركم شفتوا شي براكه رابت على مواليها؟ ما تقدرش بنت عائلة. راه واخا الكادر براكه، راه واخا الكادر براكه، وين راه القلب ديال فيلا. مع الدخلة كتلقى عتبة، وماشي اي عتبة، عتبة قدوك. والله ما كنتي مدوز 16 ديال الفروس قال انا قزيها. ها كتدخل. وما عندناش حنا في الدار هذيك القضية تاع بيت نعاس بوحدو، صاله مونجي بوحدها، صاله تيتي بوحدها، صاله زيزي بوحدها، صاله لطيفة احرار. لا لا، حنا راه دارنا كل بيت نعاس، نقز العتبة وفين ما ولاك تمغط. وهاد الوالدة كانت مربيه واحد الدجاجة عندنا في الدار، وليت فين ما نفيق الصباح كنلقى بيض عندي تحت المانطه، وتعقدت كنسحب راسي انا اللي كنبيض. والدار عندنا كانت كلها كتقطر، ملي كتبدا تصب الشاله بغينا نتخزنوا عليها كنخرجوا للزنقه، ومازال في الزنقة كتنشنش، في الدار راه كتشرشر. وكالة بوشة عندنا قادوس الدرب كامل سهراتو لكم، شادين سلوكه ويدوروا، اللي يطلع منطق، اللي يطلع تريكو. واحد السيد فيها طلع اختو صغيرة شحال يوم الدرايم كانوا كيقلبوا لها. ومني كيجي الفيضانات والسرسره غزالي. واحد الوليد عندي مع خفيف شوية، كان فيما يجي الفيضان كيديه وكيردوا لينا عباد الله. الوالدة ولا تتشوف حال الشتا كتربطو، واش نبقى بلا راجل؟ وما كانش عندنا الماء، كنا نسقيو من العوينة، من كثرة التقول ديال بواز زيد ديال طوال وليت كنحك قدمي وانا واقف. وما كانش عندنا الدوش، كنقول والده بغي ندوش، كتقول لي نسخن لك البرمق. يا ودي شوف يا ودي. وخويا الكبير انا راه قرا على الشمع، العام اللي جا لقى حارق قصو، واني راه تبارك الله وصلت الراس ديال الدرب ويحط واحد الكاريطه ديال الديطاي وتهنى. ودابا اللي حلمت به الوقت ينوض يقول لك محاربة السكن العشوائي. عمرنا حاربناكم، علاش كتحاربونا علاش؟ وهذوك صحاب الموبلات تما كيبداو يطلعوا الكريان من الفوق. شوفي شوفي يا اختي، صحاب الكريان تما عندهم بارابولات. واشنو تفرجوا في قناة غنوه انتوما؟ خليله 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 هادو راه ما كرهوش، كان عندهم الروبيني ديال الاكسجين يسدوا علينا. واني الحمد لله انا دابا راه ما بقيتش في الكريان. ريبوا لينا البراكه وعطاونا appartement فيها 25 متر وحده مقبره الغفران. وقلت لهم مني قبر كنتو تعطيو لينا بعدا لداخل. انا ما عرفتش علاش كاع صحاب الكاريان كيحولوهم وحده مقبره. الفرق الوحيد اللي بينهم وبين القبر هو ال syndic. المهم انا من هذا المنبر كنطالب من المسؤولين يجيو ياخذوا قبرهم ويردوا لينا براكتنا، رانا توحشت دجاجتنا وتوحشت المشاش يتضاربوا فوق الزنق والطوبه فرحانة لتحت. والطوبه بطلع حرام حتى هي كتقطع السراول من شي بلايص، لا ما خيطتيهمش بيدك تحشم ديهم الخيار. أنا فنان محترم، ملحن وكاتب كلمات خاوية دي محمح يا زين يا الحبيبة قولي جوقي مهاد. بوسي الواوا قبلي الواوا دير له bisou. بتبوسي الواوا ليه ما تسيبي الواوا وتبوس امه يا حنفي. طب ليه بيداري كده وانا بداري كده ولا هو داري كده ولا كده؟ انا هذا اش كل مرة يخرج لي واحد. انا ما عنديش تناسق مع الاعضاء ديالي، انا فيا خلل، انا زكا. يا عيني يا ليل يا عيني يا ليل، جاية قصداني طالية الحناني، دايرها بالعاني عارفاني زهواني جاية. وهنينا من الأرارة. عرفتي شنو فين ما ندير لكم هكاش غادي ديروا؟ حرقنا معاكم دمنا، حرقنا معاكم دمنا، غنينا ودرنا سكيتشات، واش خسرتوا علينا؟ الله يعطينا وجهكم. أكدت إحصائيات أن الطلاق في المغرب عنده جوج ديال الأسباب، 50% سببها المغادرة الطوعية و50% سببها المرقة. اليوم غادي ندويو على 50% ديال المرقة. كندوي معاكم العيالات اللي بغات تحافظ على عش الزوجية ديالها تحبس المرقة. الرجال راه ما عزيزش عليهم كل نهار طا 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 طا، راه مرة مرة كيبغيو القرعة باذنجان، بعض المرات كيبغيو القوق، عا ما تقويوش ليهم من القوق كيطلع في الراس. وانتوما السيمانة كاملة وانتوما باركين على المرقه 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 كسكسو المرقه المرقه، ونهار كسكسو كتوقف ليه عاد راسو ناشف نزيدك مريقه. هادي علاش كتقلب هادي؟ وراه ماشي على الرجالة، راه حتى الدراري، حتى الدراري طالعين بدم المرقه. سمعتها الوالدة هذوك القوالب ديال ديري لينا اليوم المرقه صفرا في الزعفران، غدا ديريها حمرا في التحميره، زعما راك بدلتي شي حاجة. ولا ديري لينا اليوم المرقه في زيتون بالعظم وغدا ديريها زيتون بالعظم، زعما راك بدلتي. الوالدة ردي بالك، عاودني منك بدلي، راه الوالدة راه باغي تغير. هاد الايامات راه لقيت كنشم فيه ريحه الطون، ديك المرة لقيتو كياكل في الببوش ما بغيتش نقولها لك. والجميلة عندنا حافظين اش كناكل، ولات فيها البنه، واخا دير فيها المقادير ديال السفه تخرج لك المرقه. والغريب في هادشي كامل هو بكثرة ما الوالدة كطيب فيها المرقه بلا لحم، ولات واخا دير فيها اللحم كيغبر. وتا هي دابا ولات وحده منا، ولينا دابا في دار ربعه ديال الخوت وجميلة. وتا هي بحال بنادم كتعيصب وتقيلق، وتا هي وتحرق لينا المرقه، ونهار كتنيرفو وتكشكش وتفيض. اشوف هالقصديره هادي دابا ما تضربش لها غلاقتها على راسها. هادي دابا ما تضربش لها غلاقتها على راسها، حارقه المرقه. المرقه كون فيها الفايدة كون درنا لها اكبر كاملة ديال المرقه. ناري ناري عيسموها ولاو دايرينها من غدا. هادو راه على سبه، خاصك تجبدهم. جبدتهم درتها بيدي، علاش ما نخمم؟ الليلة يباتو كينقيو في الخضرة، كنعرفهم انا نفسهم هنا، ودرتهم ما تقويوش فيها البلول. اعدويا في هذيك المرقه هو البلول، واحد خالتي كتحماق عليه كتشربو بلا طاي. انا راه كيبان لي الا مشاو تداروا ديك الكاميله راه ما كاين لا ياكل اليوم، راه المرأة غادا تبقى تبات. ولاني كنعرف مطولة نطيل، الا مشات تباتت غادي يصيفطوا على فياض ديال الخبز كارم وبرويطه ديال الحلبة ويديروا لينا اكبر كاس ديال الرفيسه العمياء. وفهمتوا العيالات؟ وردوا بالكم راه الببوش اسارح. الرجالة ما كاينه. بقاو منهم جوج بيضات، بيضة ديال H1 وبيضة ديال N1، وإلا مشاو حتى فقسو هاد جوج بيضات. N1 انا راه ماشي باك، انا راه خوك الكبير H1. الوصية قرا. البشر الانتقام. بلاتي عليك البشر، احنا جايين. N1 هو واحد بنادم تيتفوه وجد راسك وكون فيروس. انا راه فيروس وقاعد على البشر. هو حل فمو، هو حل فمو. خرج. واه على كرش عنده شحال كبيرة. اجي جار معايا هاد المصرانه الزايدة. اش درتي؟ طرطقت ليه المرارة. معلم نطيحو عليه الكرش. خبش. Oh my God، عنده قليب واحد. وشحال في ديال السميات، سعاد حنان رقيه نجاة. جبد الممسحه ومسح ليه هاد السميات هادو. قلبو ولا خاوي. جبتي لي الجوع، عطيني شي طريف ديال الكبده. هاك. N1 هذا راه الطيحان. ورا البشر ما عندوش الكبده. N1 تخبى، المناعة جاية. وطيراتها من خلعه. يا قلت لك تخبى، واش باغي تخرج عليا؟ وراه كنت داير راسي فيتامين C. نوض نفخات. يا نفاخات، شكون اللي داير عيد ميلاد؟ N1 هذوك راه ماشي الفاخات، هذوك راه الحلاقم. نوض. N1 قلب معايا راه باغي نطلعوا لاكاس. اسكت اسكت، هو كيتخاصم مع مراتو، دابا غيطلع ليه السكر. هو حطو بايا. Il y a quelqu'un وراسو خاوي. وعقليته مسخة عمرها برتيلة. نخملوه نديرو ليه غسيل الدماغ. سينسيا الجلاف الضرح دي يمه الضحك. هي ملي مشيت اول مرة نجامع لفنا عملتها بان لي داكشي مستف. صحاب الحلقة صحاب الماكلة خذ نجال قرد، صحاب الحلقة صحاب الماكلة خذ نجال قرد، صحاب الحلقة صحاب الماكلة خذ نجال قرد. عشاب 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 اجي جلاله اقرب سيدي اللي بيداوى بالبركة ديال البهجاوه. اشرب العشوب وخلي الحلاوة اللي فيه بوحمرون واللي بيحيد لمراتو القرون. اسهل سيدي، اسهل سيدي، ما عليك الا بالسراق الزيت المقلي بالزيت. العدرس لك حلمو الحيل المكرطه. وطلع في العقبة كح كح وبدا تيز تيز. وكتجبر منافسه نايضه، كتجبر اخر قدامه حتى هو، راه اللي عنده الحبوب، راه اللي عنده الكوب، راه اللي عنده السيبانه ما بين الصبعين. ارى اللي تكاو يقول اح، يتقعد يقول اح، خلص ما يقول اح، خلص ضو يقول اح، ضربوا مرته علم الله اش يقول. احنا ماشي شوافات وماشي سحارات وما كناكلوش رزق عباد الله، احنا اجرنا في الجنة ان شاء الله. الجنة تينا هو اللي كتسيق مكة. وكتجبرهم كيبيعوا جميع الانواع ديال الادوية، الدواء بو حمرون، بو زلم، بو خشخش، تشربنديبان، كسبرات، تشارجتي تخيم حسين يا الخاوه الله يرحم بابك الله يعزك. اللب سوبر بابر السيدة اللي العلماء باقي ما جبروش الدواء ديالها هو عنده. الدواء السيدة وب20 درهم، خصك غير النية. باش واعرين هاد العشابه على الاطباء، ما كيعطيوكش الدواء اللي يداويك، كيعطيك الدواء بالنية. يعني الا شربتيه وخرج فيك النفط راه ماشي الدواء اللي خايب، راه انت اللي قليل النية. وشوف يا عباد الله، يخرج فيك النفط ويزيد يعايرك قليل النية، وانا قليل النية. يلا واشري الدواء من الفارماسيا. ديك النهار جا واحد عند العشاب، ديك النهار جا واحد عند العشاب قال له شريف انا راه خديت من عندك الدواء ديال الصيبانه وشربته وخرج فيا ال cancer. ها يا دابا غنوليو في لعب الدراري، يا جيتي عندي النهار الاول على ود الصيبانه ودوي لي على الصيبانه، الصيبانه كي بقات حيدات. ها واش بغيتي نحيد لك ال cancer؟ دابا نحيدو لك راه ما عنديش مشكل، ولكن راه غترجع لك الصيبانه. حيد دابا الصيبانه وال cancer، حيد دابا الصيبانه وال cancer، حيت دابا الصيبانه وال cancer مضادين بحال العكوزه ومرت الولد، كتدخل وحده تخرج لك اخرى، تدخل اخرى تخرج لك وحده، وانا ما عنديش مع كثرة الدخول والخروج. عرفت غدير هاك، جرب هذه في الصباح بكري على الريق مع اتاي، سير ودير النية. اي كنضحكوا معاك، عندك تشرب داكشي. وقلت كنداوي ال cancer قاني داير الحلقة بنادم مكلخ. حق بيني وبينكم، انا اللي ما بغاش يتفهم لي هو واحد الدواء كيتباع غير بالالغاز، من تحت من تحت. كتكون واقف عند العشاب، كتكون واقف عند العشاب حتى كيجي شي راجل لابس مزيان بعقله بحال شي استاذ العربية، مالك حشمان؟ ما تحشمش، سيدنا راه لا حياء في الدين. هاد السيد هذا قال لك استاذ، هاد السيد هذا عطاه ربي النعمة ديال العقل والنعمة ديال الجاه والنعمة ديال المال، ورزقوا ربي الزوجة الصالحة. وكيف ما عاود ليا بطرف لسانو كيكون جالس في المنزل نتاعو مع الزوجة نتاعو والعشاء محطوط وفي جو رومانسي، ولكن الشهية اللي تاكل داك العشاء ما كايناش. انا المرة الاولى اللي عرفت فيها معنى الحب كنت بوحدي في الدار، كان الليل، قلت اش ندير ما ندير، اجي نعبأ. جبت تليفون لتعبئة بطاقتك. السمعي السمعي ما نتع بها، واش راكي تقولي؟ السمعي انا كنبغيك، كنموت عليك، ندير اي حاجة انا مسبتك، غير امري وانا ننفذ. اضغط الرقم 1، صافي هذا مكان. انا ما نضغطش غير على الرقم 1، انا نولي واحد وانت توطاي عليا. ها الرقم 1. الآن يمكنكم إدخال رمز التعبئة. هذا ضي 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 ضي، بديناها بالطماع. أنا ما ندخلش غير 14 رقم، أنا ندخل 15 16. هاد التعبئة واعتبري هذا هو الصداق ديالك. إن رصيدكم قد استهلك. يا الغدارة حقا استهلك. المرجو، ها أنت ولينا في المرجو والمزاوقة. لا لا بصح بيناتنا الخوت، بيناتنا. انا كنبغيها وكنموت عليها، مسامحة، ما تمرض ما تموت، تربيه كي دايرة. نهضر معاها مع 2 ديال الليل تقول لي مرحبا. زوجت بها عرفي، ما شافتني ما شفتها، زواج افتراضي. داكشي من القلب للقلب par Bluetooth. وليت نهضر معاها ما نلقاهاش، تقول لي لا يوجد اي مشترك في الرقم الذي يطلبونه. هذه المدام سافرت ومشات لمراكش. جلست مع صاحبي في القهوة وكان عاود لي في المشاكل ديالي مع المدام. بغى يعبأ، جبد التليفون، سمعت صوتها عندها، ما تياقش، قلعت له التليفون. هي فعلا لقيتها عند 5 صحابي. ياك يا الغدارة، إلا أنت الزهرة وأزواجها الخمسة، أنا الحاج متولي. السلام عليكم، معكم حميد القط. سموني القط حيت عندي 7 ديال الرواح. انا ما جاي نضحككم ما والو، حيت انا بلاصتي ماشي هنا، انا بلاصتي في اخطر المجرمين. كيجيبوا مجرمين عديمين الشخصية، جالس وعاطي بظهرو للكاميرا، خايف من الجمهور، خايف من المدنيين العزل. الا نعرف مجرم دور لعندي، بين ليا خلاني الصح. هوات مجرمين، هوات كيديروا عليهم برنامج. كنريح في الدار، كيبدا داك البرنامج كنحس كنشمئز، كنلقى مالين الدار كيهضروا فيا، الوالدة كدور فيا، يا اما جاو عمو راك يا المسخوط، اما شوف تبارك الله. ها هاد الزريات تاعيتي وتمشكلتي تاعيتي ودرتي في المناتيف تاعيتي، وفي الاخر ما داروكش حتى قسمين يا المسخوط. ما كنقدرش نكمل معاهم، كنخرج نبدل الساعة، كنلقى الناس كيهضروا فيا، راه هو فلان حميد القط دواس، ولكن مسكين ضيعوه. بنادم عنده مؤبد وقاتل شوية ديال المدنيين ودايرين عليه روبورتاج. لا اجرام، الا ما كانش اعدام الفوق ما تهضرش معايا. عاد خوكم دوز 3 ديال الاعدامات. 3. الاعدام الاول كنت في فيتنام، كانوا عارضين عندنا تما على واحد المؤتمر ديال الجريمة والحياة، مريحين في ديك الندوة ومريحين معاهما ستيفن سيغارد، جيت لي، فان دام، دريس الرخ. المهم حطوا لنا العشاء، قال لي كلشي ديك عويدات وجالسين كيوقعوا مضارب ولا كتاكل ما فهم. ودريس تا هو الله يهديه جالس كيلقم. وقلت انا غنبقى من دون الناس ما ناكلش، ندير معاهم الصواب. دقت ما عجبنيش وانا نقلب الطابله، قلت لهم هذا راه ما راوز ما والو، كلشي ناض. قالوا لي شنو هو؟ وبقيت خوكم بوحدي كنواجه في المدنيين العزل. هي شيا شيا. ستيفن سيغال كنحترمك، انت امريكاني تدخل سوق. يلا بلا ريحه جيت يا الحساب، تبهديله هذه في التايلاند. يا لا تحامل داوني باش يعدموني، ما عارفينش عندي 7 الرواح، رابطيني ومكرفصن غادين ويتقابلوا معايا واحد 4 3 كيتشابهوا، الرابع كنعرفو دريس. ما روز ما والو. نفس المنظر كانوا عارضين عندنا على واحد المؤتمر ديال الجريمة والحياة، حيت فين ما كيكون شي مؤتمر كيعيطوا للعبد لله. مريحين وجالسه حدايا يسرى هنا وفيفي عبدو هنا. المهم ريحنا وهم يحطوا لنا الفول وكيموتوا على الفول تا هما. حطوا لنا داك البركة عاوتاني عباد الله كتاكل. قلت انا نبقى من دون الناس وانا نذوق، ما عجبنيش وانا نقلب الطابله. قلت لهم هذا راه مفول، كلشي ناض، بقى العمدة اللي جالس. يا بوي ده عايشتي من الفول يا رجاله. مفول ما والو. يلا بلا غنبقاو نتكرفصوا، اللهم نخليهم يديوني باش يعدموني. باقي خوكم الخير موجه غادي بيه عند عشماوي. كتعرفوا عشماوي؟ ديرة وهز واحد السيف بادو خارجين وباغي يخلعني. تمو جايبين لي واحد الجوج ومقطفين، قال لك بغاو يعطوني في ديك اللعيبة ديال وريح حتى واحد من دابا والو، غتعدمني هنا عدم هنا. بقى يا بلا ما فول ما والو، كون ما هضرتيش ما نلقاكش. اذا الثالث في باكستان نفس المشكل عندهم مع اللوبيا، مريحين عاوتاني، مريحين الشيوخ ديال القبائل، ناس محترمه. حطوا لي اللوبيا، دقت هذيك اللوبيا، لوبيا مزيانه، ولكن مع شوية الحار. يا سلام. قلت لهم شوية الحار ونقز واحد، لا ما تقولش الحار، الحار عندنا حنا الامجاد الدولة. قلت لهم ما كاينش الحار. ايوا لا ما كانش الحار، حاجة وحده اللي غنقول لكم، هادي راه ملوبيا. داوني دار هذيك الاعدام ديال المشناقه، عنديش معاه. كتفيني من يديا وضاربني واحد القنبه في ال plafond، دوروا عليا على عنقي وكرسي تحت، بقى فيا الحال. ماشي حيت غيعدموني، ولكن راه ملوبيا. صافي قلت نمشي بحالي لبلادي، هاد اسيا هادي وهاد المناطق فيهم ها الصداع. وانا نزل بحالي في مراكش، لا نزلت قال لك ديري شي اومليط ولا شي لعيبة صباح الخير ولا هادي. دخلت وصلت لتما، لقيت المسؤولين على الجهد، زيد السي فلان والصحافة. قالوا لي دوقات البيض، كي جاك هاد البيض؟ دقت البيض وكبير هاد المقله جا مقلبه. شتايت قلت لهم تبارك الله عليكم، طلعتوا كلكم شوميشات، البيض مزيان، ولكن بيني وبينكم اللي فكر في هذيك القضية راه ما فكرة.